لولاك ما عرف اللسان طاعة. أنت البلاغة والفصاحة والأدب، لولاك ما ازدان الحديث ولا الكلم، ولا تغنى بالجمال بنو العرب. أبصرت فيك من المحاسن آية أبهى من الدر المنضد والذهب. شعر على الكتفين أدنى سترهم على بياض فاستقام لي الطلب. والفجر في صحن الجبين مخلد يغني عن الأقمار إن ليل غرب. والأنف سيف الهند في وسط الحمى، وقتيله نال المطالب واقترب. والخد واسقاه الإله نظرة إن مسه خجل تورد واختضب. والثغر عناب تعذب خمره، من ذاق شهد رضا به نسي التعب. وإذا رأيت لم على هذه نورا جلى عن ناظري لي الكرب. والقد عود الباري في روض السيما، مالت به ريح الصبابة فاضطرب. وخصرك المضمور يهدم منطقا فكأنه لا في فصيحات الخطب. وإذا مشيت اهتزت الأرض بنا طردا وحق لأرضنا هان الضرب. أنت